عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته مرة أخرى. جيت هاد المرة هادي غادي نوريكم كيفاش طعمو العكريشة ديال الحجر كحلة. أول حاجة تنقوم بها هي العكريشة تنحيد لها القفالة ديال الظهر ديالها خليها هكا، القفالة هادي ترميها خلاص. شنو تنحتاج هنا؟ تنحتاج واحد المخيط ديال السردين، تنجي تنحيد واحد الرجل من هنا من الوسط، هاد الرجلين هذا حيدت هادي، وغادي ندخل هاد المخيط غادي نهبطو وغنخرجو في الرجل الاخرى التحتانية كما كتشوفو هكا بهاد الطريقة هادي. تكون عندي واحد الترقيعة واجدة صنار تاع كلشي. شوف كل واحد الصنارة اللي غتستعمل، شوف كل واحد واش تيستعمل. المهم الخيط اللي غتستعمل بالنسبة ملي تيكون البحر خاصك من الأحسن انك دير خيط شوية غليظ 45 حتى 50 ماشي مشكل، حتى 60 ماشي مشكل. هنا غادي ندوز الخيط ديالي من العين ديال المخيط بهاد الطريقة هادي، وتندوزو من وسط العكريشة. شوفو ندوز الخيط، تندخل الصنارة ديالي ديك بلاصة الرجل اللي حيدت. نحاول نجبد الصنارة تدخل، فوالا ها هي. أنا متنحيدش الرجلين باش نخليها تبان طبيعية الماكسيموم. بهاد الطريقة هادي اشنو تنحتاج اخر؟ فيل ماجيك، لاستيك، وهذا تنجمع الرجلين اللورانيين مع الخيط بهاد الطريقة هادي، نعطيها الخيط مزيان مزيان ونعقد. انا ما تنحيدش هاد لي بانس المخالب ديالها، هي تنخليها تبان طبيعيه، واللي تيخاف من المخالب ولا هذا يحيدو. ها هي كيفاش دارت دابا الطعمه ديالي بالنسبه للشارغ واولاد. المهم الحوت كاع كامل اللي تيضرب السوحه تبان له العكريشه ما يتفكش معاه. نتمنى انكم استفدتوا من الفيديو هذا، والى فيديو قادم ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.